قسما بالله العظيم. يعني وش نسوي الحين؟ نروح نجنس؟ طيب نجنس من؟ نجنس من؟ كسير وعوير عندنا في الدوري، كسير وعوير عندنا في الدوري، لاعبين اجانب ما اعرف من وين يجونا، نجيب homeless ما ادري من وين، نلعبهم كورة عندنا وندفع لهم رواتب بس على اساس نقول عندنا لاعب محترف او لاعب اجنبي. ما في ولا لاعب اجنبي برز عندنا خلال سنة. زمان، هذاك زمان زمان والله، في الثمانينيات كانوا عندنا لعيبة وايد زينين، دوليين مع منتخبات بلادهم وجايين بطولات كاس عالم. اليوم ما في عندنا ولا لاعب زين. نجنس من؟ نجنس من؟ حتى لو نبي نجنس ما عندنا حد نجنسه، عشان الناس اللي تطلع تقول ليش ما نجنس ونتبع نظام ما يتبعه الدول الموجوده. ما نقدر، ما عندنا لعيبة نجنسهم. اختياراتنا سيئه جدا، لان هذه حدودنا، حدود امكانياتنا. راتب محترف جاي من غانا ولا من نيجيريا ولا من ساحل العاج ولا جاي من جزر الواقواق، راتبه 250 ريال، كيف بنجنسه؟